لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. يعني كاين هنا واحد الواد، يعني مشى السبع قال لك حاول باش انه يدور من هذيك الجهة اللي ملي السيد هرب ومشى دخل المكان ديالو هنا فين كيعس هذا السيد هذا. جماعة بوقشمير، دائرة والماس، اقليم خميسات. ممكن تعطينا المواصفات ديال هذا السبع هذا، كيفاش داير، كيفاش جيتي؟ نفس الدار الفوق راه غليظ، ديال الشعر، مخلط شوية بالكحل، اللور راه رقيق وطويل وكيتمشى، الحس ديالو ما تسمعوش كاع بحال ما كيجوز. انا هنا هو بينو وبينو شي 50 متر وكيتمشى، ما كتحس بحال الباب، ما كتحس سميتو. اخويا انا مشيت نطلع حيت ال château كنشوف ديما من هنا، ومشيت باش نشوف هنا واش ال château عامر ولا وصلت هنا كاين واحد البلا هنا حدايا ومشات هبطات عاد الشعبة شوي شوية هربان، عندي الضوء كنشعل الضوء وشوية خرج ليا من هاد كيشوف الشجرة ها هي. مباشرة انت وياه، يعني على بعد 50 متر ولا 60 متر؟ 60 متر او 60 متر، شوي شوية طالع كنشوف فيه طالع من هذيك 60 متر، طالع طالع على هذيك الشيء راه، وانا كنخاف يدور عنده شي حاجة شديت عليها وعيطت على واحد الجار ديالي محمد مخزني، عيط عليه قلت ليه اجي اجي اجي، هو بحال خايف، قال لي شنو شتي؟ قلت له ودي شفت السبع راه دايز، يمكن مشى يشرب ولا مشى يدور عندي ولا سميتو، قال لك ما غاديش نجي. وعيط على واحد خويا هنا واحد ولد عمي، جاو عندي وطلعنا جهة بابروا، كان واحد بابروا هنا ديال الماء، لقينا لاطر ديالو. منين مشيتي فاش داز دابا السبع؟ جيت طلعت. شنو؟ غادي دايز راه خرج من هذيك الشجرة، هي الشجرة وكانت غادي قدامي والضوء راه شاعل، الضوء هي الكره، راه الكره شاعله، دايز حتى وصل هذيك الدومه راه. يعني واخا 11 الليل، يعني عندك projecteur كما كتشاهدوا معنا، يعني هذا ال projecteur كان مضوي مزيان. راه كاع راه كتشوف الناس ديال ما تشوفها كيتمشى قدامي، كنشوف فيها الضوء كيتمشى لا، وملي خرج من هذيك الشجرة شاف فيا واحد الشوفه بحال هكا، وقفت تا شاف مزيان، عاد داز من هذيك الساعة ما بقاش كيشوف فيا ومشى دار، مشى طلع يمكن شرب واحد الشريش كان الفوق، وما نعرف راسي عليا واش رجع او لا داز. الوقفة اللي دار وهذاك الماشية اللي دار راه 2 دقيقة كنشوف حتى ليا كلشي دنيا تليفون مباشرة، ولكن تليفون ملي مشيت كنقاد نخرج يخلط عليا ولا شي حاجة، انا عندي تا راسي داكشي باش ما المقدم عيطت عليه قبل ما سميتو، قبل ما نعيط على المخزن، قلت له ودي راه لقيت راه دايز السبع سميتو، قال لي واش حديتي هذاك الشيء بحال كدبني حتى هو، قلت له ودي شفتو بعيني، ها فين دايز ها فين دايز، انا علمتك عندها كي دير شي حاجة ولا شي، قال لي صافي ملي علمتيني صافي. مع هذيك 12:30 عيط. اش كتقول لهاد الناس هادو اللي كيكذبوا هاد؟ كيكذبوا، عشان غادي يبان الكذب، لا الا كذبت شنو غادي، راه الكذبة ما مزيانش، ربي سبحانه كينزل عليك اللي كذاب.